زيد حل فمك خشي في وجهك هاد الجدول الضرب تاع ثلاثة باش ما تبقاش تفانتا. زيد بين الحاجة موكلك شي حاجة ومخليك تقاقي كي الدجاجة، موكلك تقاشر ومخليك في الزناقي ناشر. زيد رشك بالدواء باش يضربك شوية الهوا. زيد تضحك راه ضحك عليك وكاتبه لك داك الشيء بستيلو بيك كول باش حيد السبه وما يبقاش وجهك الركبة. محلبة الراقي الغير شرعي، اجي يا اختي لا فيك التوكال تقرعي. الراقي بالمجدوب صانع السبوب. السلام عليكم سي بن المجدوب. وعليكم السلام، اش حب الخاطر؟ لاباس؟ الحمد لله، اللهم لي الحمد. خويا قهرتني الغالية ما بيع مشاريع، بغيت شي سبوب. شوف عندنا السبوب، عندنا سبوب وسبوب بونك، عندنا السبوبات على الجد، عندنا السبوبات اللي تيتخاضوا عبر الفم، وسبوبات قويلبات. السبوبات قويلبات ما ننصحكش بهم، هادو ديال الفم مزيانين، ها فيهم التخليطه والتجخليطه، فيهم الساكته والمسكوته والبزق تاع الكتكوته والبيض تاع البرغوته والورق تاع التوته والخيزو محكوك على طريقه الكرغولي جنا من عند ولد اسطنبولي، والورقة تاع فاته وسرفلاته باش ما تبقاش تفاته وتولي فيك التباته، واخا يتحاموا عليك ثلاثة، وتنضيفوا عليه معلقه تاع البيض تاع سخاره العقرب. هذا البيض راه مزيان دام الحيط، تولي طايح اكثر من النايض. شوف يا دابا سير عند الغالية ولا تولي بيعه وشاريه، تولي كرشها جارية، تولي عندها القضية حامضه وغامضه. وهذيك اللي كاينه تبان بيضاء زريعه الكتان، لا هذه زريعه التوب، باش تاكلها تولي التوب. وزعما هاد الخلطة ناضي كناضي. شوف هادشي راه عندي دقه بزطله، غتاكلها غيجيوك الهلاويس والملاويس من الاخر. الغالية غتولي تسخر، تجيب لك قوقاو واللوز باش من تما تدوز، ولا ما دزتيش جي رجع لك فلوسك. صافي تفاهمنا؟ صافي بان لك ياك؟ واخا ترجع ولا لا شديتيهم وتنشعلوا فيها العافية باش تولي القضية شافيه. ممكن دير لنا شي exemple؟ بان عليك لامان، شوف كل جبان وكل بان، راه دوك نضادر هنا بان، شوف عليك لامان هنا بان، اجريح جنبي تولي كلبي. استودعكم واعود اليكم. جندخ بندخ وعطي البنادم يتكلخ. يا سلام ادي ايه حلوي الغرام، شنطن زنطلق هزطلق. بسم الله يا فتح يا رزاق امام في الارزاق. زيد قرب عندي شوية، زيد اجي قرب هنا، زيد ماك مخلوع ماك وجهك الركبة، زيد قرب عندينا. حل فمك مزيان، حل غمض عينيك، حل فمك مزيان. يلا واحد جوج ثلاثة، باك مشى لسباته باش غطها باش تهبطها. زيد رشك بالدواره بنتي يا ضاربك الهواء. هذا راه الدواء تاع الفارة باش يحيد منك الصفاره وما يتعرضوا لك الشفاره. كي بقيتي شوية لا زيد ولد هبش، يلا خبش، يلا سير لداركم وتفش. وفينكم الجواد؟ سلموا على فؤاد. ايوا كي جاك l'exemple مزيان؟ اش بالك فيك الدري برا ولا ما براش؟ انت فيه الفارة ولا فيه الطوبه؟ كي انت عندك الحساب مع الغالية تاكل هاد ال traitement غتجمع حويجات ولا غادية. والشاف من المجدوب دابا هادشي واش قريتي عليه ولا علموه ليك وباينه فيك متمكن ولا واكل التبن؟ اشنا هو؟ شوف لهي، شوف الشواهد، شوف راه عندي الماجستير فين يبان monsieur ال ministère de la santé enchanté. شوف انا راه قاري في الخميس بني خماس ولاد قماس بني مرداس تطيبوا الكرداس، سمعتيني؟ راه عندي الجواد مع الواد وجميع المواد. اكون هاني دواك والله لا لقى العتماني. بسم الله توكلنا على الله. حل فمك زيد قرب عندي هنا، زيد ماك مخلوع صاحبي، تعال فمك، زيد قرب هنا، زيد قرب، حل فمك مزيان، حل فمك سد نيفك الغالية ما بقاش تعيفك. 1 2 3 viva la Bachkirie. يلا حل فمك، واحد جوج ثلاثة، باك مشى لسباته. اجي قرب ندير لك بش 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 رشك بالدواج. كل من يسكن في هذا الجسد من غالية او رخيصة او بيعه ومشاريه، خرجي خرجي عن نعلة الله وعليك، اخرجي يا ايتها الغالية، اخرجي اخرجي يا عدوة الله، اخرجي من هذا السيد المسكين. اشحال هذا ما بقى مشى la piscine. ضحكتيني. تضحك دابا تصفق. شاف من المحجوب ميري بايا غادي نتقيا. اجي هبش يلا خبش سير داركم وتفش. nice nice man. ايوا يا المشاهدين وصلنا للنهاية، ولا عجبكم الفيديو وضحككم ما تنساوش تمشيو لبلاصه الكومونتيرات وتصيفطوا شي cadeau من الكادوات المتنوعة للشاب جويعه، وتحياتي.